بسم الله الرحمن الرحيم. بداية نحن نكرر تعازينا لسماحة القائد وللشعب الإيراني الشقيق وللإخوة الكرام في الرئاسة وفي الحكومة وفي البرلمان وفي كل قوى هذه الجمهورية الإسلامية التي نعتز بها. یک گروه کم منفعت قلیله غلبت فئة کثیرة بإذن الله. شما یه فئه قلیله‌ای هستید. هذا العدو الصهيوني لا ولن يكون له مكان على الخارطة السياسية للمنطقة. في بيوتنا وفي دارنا ثالث مرة، وإن شاء الله حنضلنا صامتين يا حاجة إن شاء الله بإذن الله تعالى. هذا اللي صار إن شاء الله شيء أذى بسيط لن يضركم إلا أذى، وإن شاء الله بنعيد بناءه وترميمه وبرجع أحسن من مكان. إن شاء الله حيرجع أحسن من مكان. وبعدين أبو محمود ما شاء الله شفت عليه معنوياته عالية، أولاده معنوياتهم عالية جدا.